حدي المضن ما ذكرنك ليش يا بشار، وعلي تعلم الارهابي وتودي. بشار الاسد صاير مثل بشار لما نضيع امه وحاله متردي، وانت امتك راح تضيع يا بشار لانك على العراق اليوم متعدي. لجل ذبح العراق تنطي دولارات وتفرح الجامعة العافتني لوحدي، ولك انت منين لك ومنين لك دولار لو ما قبل زينب شعبك يجدي. قصر الاموي ما دام برض الشام، يعني انت يزيد اللي ذبح جدي، وابوك معاوية وشعبك ال يزيد. اذا رايد تقل الكربلة ردي، ولك اعرف قدر نفسك قبل لا تقوم، ولا تنسى انت جاري وتعرف العندي. من ثدي الوطن رضعتك البترول، وتدرين ايش كثر هزيتك بمهدي. عيشتك عمر قاسمتك الماعون، ولحم شتاف شعبك كله من جدي. فلازم تستعد من تحكي وياي مثل ما يستعد للضابط الجندي، ولازم تنحني لي منين ما فوت، لأن أنا عراقي بدولة المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اسكت يا وطن لا تبكي بصياح، ودمعتك يا وطن خليها محبوسة. اسكت يا وطن واصبر على الصار، ولك بيتك مظلم ومبيوك فانوصه. حكام العرب صاروا عليك ذياب، ومن خيرك بطون العرب متروسة. خلص نفطك هدايا وتهدي للجار، واذا واحد زعل تركض له وتبوسه. جاموس العراق وكلها تحلب بيه، ومن شبعه ونفض ذبحه والجاموسه. صبرا يا وطن والمهدي راح يعود، ويجرجر كل رئيس الباع ناموسه. واول ما يجرجر لك انذال اثنين الاخضر ابراهيم وعمر موسى. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلي لوم العراق الدول كلها تجوع، وشعبهم من دينة تنترس طوسه. وعلي لوم العراق الاردن يتيهون، واذا اذكر اصلهم تنقلب هوسه. وعلي لوم العراق السوري جاب الضيم، وهسه على العراق مكشر ضروسه. يتامى العرب ظلوا من بعد هدام، ورد حيل الوطن من طاح جاسوسه. كل الصرمايه كلها وظل علينا الدين، ونريد النفط كله نشيك فلوسه. عذرا يا عرب بطل نبيع اليوم، ومو ياهو اللي يجي ودقنا ناقوسه. عزلنا الوطن امشى وبعد ما نبيع، واللي يدق الجرس بالقندر ندوسه. صل على محمد وآل محمد. تفجر ما تفجر كنا ميتين، وكلنا بيوم واحد ندخل المحشر، وهناك يبين الزين والشين. وسلمك بيد الله وموسى بن جعفر، وسلمك بيد ابو فاضل والحسين، ويخبزكم خبز يوم الحشر حيدر. اللهم صل على محمد وآل محمد. المهدي والعزي.